فعالم انقسم لجنة اسمها سفيريا وجحيم تحت الأرض في القاع. بدأت حكاية رودو، ولد اتظلم واترمى في الهاوية بتهمة قتل أعز الناس ليه، لكن اللي افتكروه نهاية كان مجرد بداية لبركان غضب. رودو اكتشف إنه جيفر يقدر يستخدم أي جماد ويحوله لسلاح فتاك، ووسط وحوش القمامة في السطح الملعون لقى حلفاء زي إنجن ومنظمة كلينرز اللي قرر ينضم ليهم عشان يبقى أقوى ويرجع يحاسب كل اللي خانوه. الملحمة لسه بتبدأ، والطريق للسما مش هيتفتح غير بالدم والنار. جهز نفسك للجزء الثاني عشان الأحداث أسطورية. ناولته سيمو قناعا وأمرته ما يفرقوش أبدا وهو في المناطق الملوثة، لأن نفس واحد من غيره وسط الغازات السامة دي كفيل ينهي حياته في أقل من ربع ساعة. انضم رودو لفريق ريو في أول مهمة ليهم، وكانت هي بتأكد عليه يفضل لازق فيها عشان يتعلم أصول الشغلانة. جواه كان لسه في قلق بياكل قلبه. قعد يسأل نفسه يا ترى قضى وقت قد إيه في أرض المهالك، وكمية السم اللي دخلت صدره قد إيه. بس فجأة عينه وقعت على تلال الزبالة اللي قدامهم. وبالنسبة لرودو ده ما كانش مجرد مقلب نفايات، ده كان مغارة علي بابا، كنز مدفون يقدر ينبش فيه ويصلح اللي عاوزه من غير ما حد يهريه توبيخ. سأل رويو عن الرجالة اللي معاها، فقالت له دول المساندين، ورغم ان ما عندهمش قوة خارقة زي المحاربين بس هم عصب اي مهمة. واحد منهم مد ايده يسلم على رودو، وبمجرد ما لمس ايده عصرها بكل قوته لحد ما رودو كان هيصرخ من الوجع. ريو ضحكت وقالت له الراجل ده قبضته حديد ويقدر يمزق درع اي وحش بايده الحافية. رودو حس انه وقع وسط شلة مجانين، وفجأة صرخ واحد من المساندين الوحوش جاية. فقرر رودو يراقب بكل حواسه عشان يفهم اللعبة ماشية ازاي. خرجت من غابة القمامة وحوش صغيرة شبه المعيز. رودو اترعب وسأل ريو هنتصرف ازاي مع كل دول، بس هي ردت ببرود يحرق الدم وقالت له احدى يا بطل، دول شوية وحوش ضعيفة وبطيئة ما يعرفوش يعدوا حتى السور الخشب ده. وفعلا الوحوش خبطت في السور وما نطتش، بس فجأة ظهرت الموجة التانية، وحوش أضخم وأشرس وبدأوا يحطموا السور ويدخلوا. رودو صرخ هنعمل إيه دلوقتي؟ وريو فضلت على برودها وقالت له دول أقوى شوية بس لسه ينفعوا لتدريب عيل جديد زيك، هنخلص تنظيف بسرعة ونرجع المقر نعمل حفلة ترحيب بيك. رودو ما كانش مصدق إن في حد يقدر يكون رايق كده وهو بيواجه الموت، وفهم إن سر البقاء هنا هو إنك تبص للعالم بنظرة إيجابية زيها وزي إنجن. وفجأة وحش عملاق كسر الحواجز ودخل، حتى ريو ملامحها اتغيرت بس مش من الخوف، دي انبهرت بشكل الوحش وقالت ده وحش شيك قوي، مش أحسن حاجة لتعليم المبتدئين بس أنا هستمتع وأنا بقطعه. طلعت مقصها اللي هو قالتها الحيوية وطيرته في السماء، فكبر حجمه وبقى أنصل من حد السيف، وبحركة بهلوانية مسكت المقص برجلها وطارت وسط الوحوش تقطع فيهم يمين وشمال. رودو ما كانش فاهم ايه اللي بيحصل لحد ما المساند قال له إن سلاحها اسمه ذا ريبر وهي بتستخدمه برجلها مش بإيديها. في وسط الذهول ده رودو ما خدش باله إن في وحش من المستوى التاني هجم عليه، بس المساند صد الهجمة بإيده الحافية وهشم راس الوحش وحدفه لليو اللي كملت عليه بمقصها. بدأت المعركة تبقى ملحمة والمساندين بيحدفوا الوحوش لريو وهي تفرمهم في الهواء. ورودو بدأ يفهم إن ده هو أسلوب المنظفين في القتال، ما بيفضلش غير الوحش الكبير، والمساندين بدأوا يتفرقوا عشان يخلوا لها الجو. بس رودو لمح وحش كان فاكره مات فاق وغدر بواحد من المساندين وكعبله ونط فوقيه. رودو ما حسش بنفسه غير وهو بيجري عشان ينقذه، وهو بيقول في سره دلوقتي جه الوقت اللي حسبت فيه قيمتي عشان اخد المعلومات اللي تخليني ارجع لمدينتي في اسرع وقت. قبض رودو على ماسورة الحديد في ايديه وفجأة اتحولت لحاجز شوكي جبار. بس الفتى ارتبك لأنه كان بيستعمل قوته بالفطرة ومن غير تركيز، وفجأة لقى نفسه مش عارف يسيطر على الموقف والوحش بيطبق عليه. في اللحظة دي ظهرت ريو كأنها طيف وفرمت الوحش بضربة واحدة وطمنته من فطرته عشان ينقذ غيره هي عين الصواب. وصل المساند التاني وشكرها وسألها بذهول هو انت لسه ما خلصتيش على الكبير؟ ردت ريو بحيرة انها قسمته نصين بس لسه واقف على رجليه، وقررت انها هتقطعه حتت صغيرة لحد ما يبقى ملوش لازمة. انطلقت ريو زي السهم ناحية الوحش العماق وسابت رودو واقف في نص المعمعة مش عارف يعمل ايه. قفزت ريو فوق وش الوحش وقطعت كل المواسير اللي طالعة من راسه، ولمحت حاجة بتلمع تحت رجلها، عرفت ان ده القلب اللي الوحش بيحاول يخبيه. بس قبل ما تضرب الوحش انتفض بجنون وحدفها بعيد، ورجع ركب المواسير في راسه وبدأ يضرب فكه في الأرض بقوة زلزلت المكان ناحية رودو والمساندين. رودو اتجمد مكانه والمواسير جاية عليه والأرض انشقت تحت رجليه، وبدأ اليأس ينهش في قلبه وهو بيفكر أنا كده عمري ما هاخد حق ريكتو ولا هقهر كلاب سفير.
لكن جريس قائد المساندين لحقه قبل ما يقع في حفرة اليأس، وشاله على كتفه وقالوا بلهجة قوية: لو ليك هدف إياك تتجمد في مكانك، اجري ناحيته بكل قوتك، اتعلم مننا، احنا اللي ما عندناش قوة بس ما بنقفش عن شغلنا. وفي اللحظة دي ريو لقت نقطة الضعف ونطت في السماء ونزلت بكل ثقلها بمقصها في راس الوحش، وطلعت قلبه المزعوم، فاندثر الوحش وبقى رماد. اكتشفوا إن اللي كان بيحرك الوحش مش طاقة عادية، بل قطر ورق قديم، واتصدموا لما عرفوا إن القطر ده أصلاً آلة حيوية، وده شيء ملوش أي تفسير منطقي. وعلى جانب آخر في أوضة ضلمة، فاق زعيم العصابة اللي كان عاوز يبيع رودو، لقى قدامه راجل قاعد على كنبة بيسأله ببرود: فين العيل اللي وقع من سفير وكنت بتهزي باسمه وانت نايم؟ راجعوا المقر، وريو عملت حفلة ترحيب لرودو، وظهر زانكا وهو لسه مقرف من النوم، وسأل ريو عن حال رودو اللي قاعد في ركن لوحده ومنكسر راسه. ريو قالت له إنه حزين لأن آلته الحيوية خذلته في نص المعركة. زانكا صعب عليه حاله، بس ريو نقلت له الخبر الأخطر: إن الوحش اللي واجهته كان جواه آلة حيوية بدل القلب، وقررت تسيب اللغز ده للي أكبر منها في الرتبة وتركز في الحفلة. رودو فضل غرقان في همومه لحد ما جاله جريس وقال له: انت عملت شغل عظيم. رودو رد بكسرة انه ما اداش اي دور، بس جريس فكره انه حمى واحد من المساندين، وده في حد ذاته بطولة، حتى لو احتاج مساعدة ريو وجريس بعدها عشان ينجو بجلده. كان رودو حاسس بمرارة لان حتى لما كان فوق في سفير كان دايما بيفقد السيطرة على نفسه، وريكتو هو اللي كان بيشيل شيلته. كان شايف نفسه فاشل وما يقدرش يملى عين حد. بس فجأة شابرو وقطع عليه حبل أفكاره السوداء. قالوا إن أغلب الموظفين الجدد بيشوفوا المساندين ناس فاشلة من غير قوة، بس رودو ما كانش زيهم. حكاله عن الشاب اللي رودو أنقذه، وإنه شغال مساند وصاين جماد عزيز عليه، وعنده أمل إنه في يوم يبقى آلته الحيوية. جريس نصحه ما يفكرش كتير في إرضاء الناس، وسأله: إيه الحاجة اللي كنت بتتمناها من قلبك قبل ما الدنيا تسود في وشك فوق؟ قال له: لو لقيت النار اللي بتدفي روحك هتلاقي طريقك، وطبطب على راسه بحنان. رودو كان هيعيط من التأثر، بس إنجن ظهر فجأة وبوخ اللحظة بتهريجه، وعزموه كلهم على الحفلة لأن الأكل كان هيخلص. وسط اللمة ظهر شاب اسمه جوب وبدأ يرش ألوان على الحيطة بجنون. إنجن قال له يراقب جوب لأنه بيعمل اللي في دماغه وما بيعملش حساب لحد. الكل كان بيشتكي من ريحة الدهان، بس هو ما كانش هنا. وفي الدور الأرضي سيمو كانت قاعدة ببرودها المعتاد، وتوقعت إن التليفون هيرن في ثانية، وفعلا ردت وجالها طلب مهم. ندهت لزانكا وفريقه، فاستغرب زانكا وسأل: إيه اللي جاب رودو معانا وهو لسه ما بقاش منظف رسمي؟ سيمو وضحت إن المهمة تخص رودو شخصيا. تاجر اتعرض لهجوم من وحش زبالة وهو بيعدي منطقة ملوثة، والوحش سرق الشحنة الغالية اللي معاه، والصدمة كانت لما عرفوا إن الشحنة دي هي سفيريان حي. الكل ذهول، وسيمو قالت إن وجود 2 من أهل السماء أحياء على السطح في وقت واحد ده نذير شؤم وحاجة غريبة، ولازم رودو يشوف الموضوع بنفسه. رودو فكر في ضعفه وإنه ممكن يكون حمل على الفريق، بس كان عنده أمل إن الشخص ده يدله على طريق العودة. زانكا ما كانش موافق، بس سيمو عارفة نقطة ضعفه. قالت له إن إنجن مشغول وهو اللي وصى بيك علشان بيثق فيك. وبمجرد ما سمع سيرة مثله الأعلى، زانكا تحول لكتلة نشاط وقاد الفريق للمنطقة الملوثة. رودو سأل جريس عن سلاحه، فقال له إنه بيثق في كفوف إيده أكتر من أي سكين، وطلع له تميمة عريزة عليه بيمسك فيها لما الدنيا تضيق. وفجأة ظهرت شخصية غريبة وراهم، طلعت هي التاجر اللي طلب المهمة. رودو سألها بلهفة عن السفيريان، فادعت إنها لقيته مغمى عليه وكانت بتنقذه، بس الوحش خطفه. رودو اتهمها إنها عاوزة تبيعه، بس هي أنكرت وقالت إنها فضولية بس. زانكا ما كانش مبلوع له الكلام ده، وقال له إن القصة دي زبالة زي المكان اللي هم فيه، لأن الوحوش بتقتل البشر في مكانهم مش بتخطفهم. الشك نهش قلب زانكا، بس قرر يستنى لحد ما اللعبة تتكشف. التاجرة قادتهم لمنبع مهجور وقالت إن الوحش استخبى فيه بعد ما خطف السفيريان. حذر زانكا فريقه وأمرهم يفتحوا عينيهم، بس لما دخلوا ما لقوش غير خيال واقف في الضلمة. التاجرة شاورت عليه وقالت: هو ده، وزقت رودو وبقية المنظفين ناحيته. ولما قربوا، رودو اكتشف الخدعة، دي مجرد عروسة لابسة لبس أهل السماء، بس الأوان كان فات. التاجرة نطت لورا وهي بتضحك، وفي لحظة الأرض اتحولت لطين سائل، ووقع رودو وفريقه للدور اللي تحت. سألوها بهلع عن مكان السفيريان، فضحكت ضحكة شيطانية وشاورت على رودو وقالت: ما هو ده السفيريان اللي أنا عاوزاه. وفجأة جسمها داب وتحول لطين قدام عينيهم.
وسط الضلمة سمعوا صوتين بينادوا على الجيفر اللي جاي من السماء، وظهر نور بنفسجي بيقرب منهم. زانكا فهم اللعبة، البرق البنفسجي ده علامة الريدرز، العصابات اللي ما بتخبيش نيتها في سرقة رودو من المنظفين. رودو ما كانش فاهم مين دول، فجريس قال له إنهم قطاع طرق الجحيم ده، وخطورتهم إنهم كلهم جيفرز وعندهم قوة زينا. جريس أمر فريقه يدوروا على مخرج، وهو وفولو هيحموا رودو، وطلب من زانكا يواجه الريدرز لوحده. رودو كان فاكر إنه يقدر يفرتكهم، بس جريس حذره من الاستهانة بيهم، وهم لسه مش عارفين حقيقة قوتهم. على الجانب التاني، زانكا بدأ يستفز الريدرز وسألهم لو كانوا ناويين يبيعوا الفتى عشان يتقاعدوا في عز، بس هم ردوا بضحكة صفرة وقالوا إن هم مش عاوزين يبيعوه، هم عاوزين يعرفوا أسرار سفير وإزاي عدى الحاجز من غير ما يموت. زانكا فعل عصايته وبدأ يكسر في عرايس الطين اللي الست الريدر بتخلقها، بس الراجل اللي معاها كان بيستخبى وسط العرايس ويضرب زانكا من ظهره بغاد. والست سخرت منه وقالت إن المنظفين اتعودوا يحاربوا وحوش بس، وعمرهم ما عرفوا يواجهوا دهاء البشر، وقالت له إن دي آخر لعبة استغماية هيلعبها في حياته. زانكا كان بيضرب يمين وشمال، بس الراجل كان أسرع وبيديله ضربات متتالية، ولما حاول يهجم على الست رجله اتكعبلت في بركة تين كانت مجهزها له. الست افتكرت إنها انتصرت وقالت له إنه الوحيد اللي بيحارب في الفريق، ولو وقع الباقي هيبقوا فريسة سهلة. بس زانكا صرخ فيها وقالت لها افتحي قناة راديو لو غاوية رغي كده. كشف لها إنه فهم اللعبة، هي بتتحكم في الطين بجروفها، والراجل اللي معاها قالته الحيوية هي جزامة التلج اللي في رجله، وعشان كده بيمشي بخفة فوق الطين، وسخر منهم ووصفهم بإنهم ثنائي لايق على بعض في جهنم. الكلمة دي شعللت نار الغيرة والغل في الست وأمرتها يسكت، بس هو كمل الاستهزاء وقال لهم إنه يمكن ما عندوش خبرة في قتال البشر، بس هو عارف قيمة آلته الحيوية وسرها أكتر منهم بكتير. أكد زانكا إن ده السبب اللي بيخليه يقدر يعمل اللي هم يعجزوا عنه، وفجأة هاجمته البنت بكل غل. ضرب زانكا عصايته في الأرض بكل قوته، فخرجت موجة صوتية هزت أركان المكان، وقدر يقرأ اهتزازات عرايس الطين. ولما الموجة خبطت في العروسة اللي مستخبي فيها الراجل كشف مكانه في لحظة، انقض عليه زي الصعقة وبضربة واحدة خلاه يقطع النفس، وبعدها ادى للبنت ضربة زيه خلتها تغيب عن الوعي وعرايس الطين تنهار، وسخر منهم وقال إنهم مجرد هواه. بس فجأة ظهر زعيم الريدرز ورا ظهره وقال له ببرود لو مش راضي عن مستوى اللعب ده جرب تحارب حد أقوى. على الجانب التاني كان رودو والباقي بيجروا عشان يلاقوا مخرج، وبدأ القلق ينهش في قلب رودو لما ما بقاش سامع صوت المعركة. لحقهم جريس اللي لقى مخرج فعلا، وبعت شوية مساندين لفوق عشان يبلغوا المقر ويطلبوا دعم، وقرر يرجع يطمن على زانكا. وهم مستنيين سمعوا صوت حد بيجري ناحيتهم. جريس افتكر انه زانكا خلص مهمته، بس الصدمة كانت لما ظهر زعيم الريدرز قدامهم. الراجل قعد يتأمل في ملامح رودو ويطبقها باللي سمعه من الحرامي اللي خطفه قبل كده، وفجأة نط على الحيطة زي العنكبوت وقال بنبرة مرعبة أخيرا لقيت الجيفر اللي وقع من السماء. حطم الزعيم الحيطة بمخالبه وسد المخرج، وجريس حذره إن أي أذى لرودو معناه عداوة مع كل المنظفين، وسألوا عن مصير زانكا. الراجل بدأ يهزي ويشتكي من إن حظه وحش في الطرق وتوهانه هو اللي أخره، وإن أصحابه خسروا بسرعة وضيعوا وقته. تجاهل جريس تماما وقرب من رودو وقال له في حد عاوز يدردش معاك فتعال معانا بالذوق. رودو كان على آخره، والزعيم شد القناع من على وشه وقال له إنه مش محتاجه هنا، مفيش وحوش. ولما رودو سألوا عن زانكا قالوا إنه كان قليل الأدب فأدبه، وبما إنه قوي ما قتلوش بس سابه يغرق في السم. فعل الزعيم قوى خواتمه وتحولت لمخالب معدنية، وهدد رودو يجي معاه من غير شوشرة، بس جريس وفولو هجموا عليه. الزعيم فدى الضربة ببساطة وطيرهم بضربة رجل، وحس إن فولو جواه بذرة جيفر، بس جريس ملوش لازمة. جريس قام على رجليه وحلف إنه هيحمي فريقه مهما كان التمن، فالريدر سخر منه وقال له إن الضعفاء اللي زيك ملهمش قيمة وما يقدروش يحموا حاجة. رودو خاف على جريس وقال له يرجع لورا لأن القتال ده أكبر منه، بس جريس مردش. الصدمة كانت لما الزعيم قال لرودو بدم بارد صاحبك الضعيف ده مات خلاص. مخالبه كانت غرزت في قلب جريس وطلعت من الناحية التانية. رودو تنحى بذهول ورعب وهو شايف تميمة الحظ بتاعت جريس بتطير في الهواء وعقله واقف تماما. المنظر فكره بموت ريكتو بالظبط. مسك القلادة بتاعته والذكريات بدأت تطارد عقله. افتكر لما ريكتو لقاه بيخبط راسه في الحيطة بوجع وسأله بتعمل ايه؟ رد رودو انت قلت لي مأذيش غيري بس ما قلتليش مأذيش نفسي. ريكتو كان خايف عليه وعارف ان جواه نار غضب مجهولة السبب، وحس ان رودو حاسس ان اهله تخلوا عنه، فبقى حاسس انه ملوش قيمة.
قال له وقتها إن الحل هو إنه يلاقي هدف في حياته أو حاجات يحبها، وبدأ يفرجه على العالم من كتب وألعاب وطبخ عشان يطفي النار اللي جواه. مفيش حاجة قدرت تشد انتباهه، بس في اللحظة اللي ريكتو قرر فيها ينهي اليوم، رودو لمح راجل بيرمي زبالة، وفجأة فضوله صحي. فتح البوابة اللي بتؤدي للمدينة الرئيسية وطلع قناع من كيس الزبالة، وريكتو مشي وراه وهو قلقان. وفجأة رودو بدأ يعيط لأنه حس إنه شبه الزبالة دي. ولما ريكتو سأله ماله، رد رودو وهو منهار: القناع ده مكسور حتة صغيرة بس، حرام يترمي وهو لسه فيه روح، أنا عاوز أصلحه. وقتها ريكتو أدرك إن الموضوع مش مجرد إسقاط لمشاكل رودو، ده فعلا بيقدر يشوف قيمة الحاجات اللي غيره بيرميها. وبالعودة للحاضر، القلادة في إيد رودو اتحولت لآلة حيوية مهيبة، والريدر اتصدموا من اللي شافوه. جريس اللي لسه بيصارع الموت فهم حقيقة قوة رودو دلوقتي. هو مش بس بيحول الجماد لآلات، هو بيحيي القدرات المدفونة جواها. رودو شحن القلادة بقوته وحولها لسلاح حي مرعب، والريدر سال لعابه من الانبهار وهو بيسأله: يا ترى سلاحك ده بيعمل ايه؟ فولو سند جريس اللي حالته كانت حرجة، ورودو شكر جريس لأنه طلعه من بير اليأس، وحلف إنه هيمسح بكرامة الريدرز الأرض ويثبت إن كلامهم كله كان غلط. الريدر عجبته الروح دي وعرف نفسه أخيرا باسم جابر، وقال إنه بيعشق المحاربين اللي عندهم عزيمة. بدأت الملحمة واشتبكوا في قتال عنيف، وجريس وهو بينزف طمن فولو إنه هيكون بخير، وقال له إن رودو المرة اللي فاتت ما كانش عارف يتحكم في قوته عشان مشاعره كانت مشوشة، بس المرة دي مفيش خوف عليه. رودو كان في وضع الدفاع، وجبر بيحاول يلاقي فيه ثغرة مش عارف، وقعد يستفزه عشان يهجم، بس رودو رده كان بارد وقال له: لو ذكر اهجم انت. جابر حاول يزود سرعته ويهاجم بكل جل، بس رودو كان بيفادي ضرباته بمنتهى الخفة والسهولة. جابر أدرك إن ضرباته ما بتلمسش رودو أصلا، والسر كان في تميمة جريس. التميمة دي كانت شايلة دعوات جريس إن الكل يرجع سالم من مهماته، وعشان كده اتحولت لآلة حيوية دفاعية بامتياز بتخلي صاحبها يفادي أي خطر. جابر فهم إنها بتزود سرعة البديهة والهروب، بس قاله بسخرية: هتفضل تهرب؟ السلاح ده ما بيهاجمش. رد عليه رودو بهدوء: ومش محتاج أهاجم بيه، وكشف له إنه فضل ثابت في مكانه، وجابر هو اللي كان بيلف حواليه، وبكده قدر يتوقع حركته الجاية فين. جابر هجم تاني بجنون، بس المرة دي رودو استخدم قدرة السلاح عشان يغير مسار هجوم جابر حتة صغيرة، بس الحتة دي كانت كفاية إنها تفقده توازنه تماما. رودو قال له: التميمة ما بتهاجمش، بس إيدي بتهاجم، واداله بوكس في وشه زلزل كيانه. جابر طلع من النوع اللي بيستمتع بالوجع، وفرح إن رودو بدأ يضربه، وقعد يشتكي إن اللعبة مش عادلة. بس رودو ما كانش عنده وقت للندم، وفضل يطحن فيه بعد ما خلى وزنه. حاول جابر يغير خطته ويهجم من الظهر، بس التميمة كسرت اندفاعه وفتحت ثغرة لرودو إنه يديله ضربة قاضية في بطنه. جابر جن جنون وكسر اللي حواليه عشان يعمل سحابة تراب تخفي الرؤية، وبدأ يحدف طوب على رودو من وسط الضباب. رودو فدى كل حاجة بفضل قوة التميمة، ولما جابر حاول يغدر بيه من نقطة عامية، التميمة كانت سحلة وشلت حركته، فرودو دبحه في الأرض. جابر قام واستخدم أقصى سرعة عنده، بس حتى دي ما نفعتش قدام رودو اللي وصل لمرحلة الغريزة الفائقة بفضل التميمة، وبقى يضرب جابر قبل ما حتى يلمسه. طحن رودو طحن وخلاه يتسند على الحيطة وهو مش قادر يرفع راسه، بس جابر بدأ يضحك بجنون كأنه كان محروم من علقة نظيفة بالجمال ده من زمان، وقالوا بشماتة إن وقت المتعة خلص، لأنه خلاص كشف سر التميمة. عارف إنها بتحس بالنية العدوانية وبتبعد صاحبها عن طريق الهجوم، بس لما حدف عليه الطوب من وسط الدخان، التميمة ما اتحركتش. رودو ما كانش فاهم هو بيرغي في إيه، لحد ما جابر كشف عن سم في مخالبه وغرزها في جسمه هو شخصيا. رودو اتصدم من جنونه، بس جابر قال له إنه هيفقد الوعي ويدخل في حالة هياج أعمى، وساعتها التميمة مش هتقدر تميز نية الهجوم لأن جسمه هيتحرك لوحده، وغرق في نوم عميق فجأة. وفجأة جابر صحي وهو مغيب، وبدأ يهجم بعشوائية ووحشية ملوش مثيل، وأطلق صرخة هزت الأركان وجري ناحية رودو وهو بيلف زي الإعصار وبيدمر كل حاجة في طريقه. رودو فاد الهجمة بصعوبة، وخاف لجابر يلمح فولو وجريس وهم مصابين فينهي عليهم، فقرر يسحبه بعيد، وفعلا الخطة نجحت. جابر الهائج هجم عليه والتميمة فعلا ما عملتش حاجة، فرودو اضطر يصد الضربة بنفسه ويحدفه بحركة جودو شققت الأرض براس جابر. بس الراجل قام تاني كأن ما حصلش حاجة، وكأنه بيستلذ بالوجع. رودو افتكر كلام العيال اللي كانوا بيضربوه في سفير، وسأل نفسه: هو الراجل ده سادي وبيحب يتضرب ولا ايه؟
جابر هجم تاني بغضب أعمى، ورودو بقى يدافع بظهره وهو بينهج، لحد ما جابر لقى ثغرة وكان خلاص هيشرحه بمخالبه. بس فجأة عصاية زنكا طارت في الهواء وثبتت جابر في الأرض. ظهر زنكا وهو بيترنح، بس عينيه بتطق الشرار، وعاوز يصفي حسابه مع اللي ساب المعركة وهرب. رودو سأله لو كان يقدر يحارب وهو في الحالة دي، فزنكا قال له ما يتساهنش بيه، وراقب التميمة اللي في إيد رودو وفهم سرها فورا، إنها ما بتتحركش غير لو الهجوم فيه نية. زنكا قالوا بما إن رودو سلاحه دفاعي بس وهو جسمه متخدر من السم، فالحل الوحيد هو خطة مجنونة. طلب من رودو إنه يسمح له يهجم عليه. رودو اتصدم، بس زنكا شرح له إن لو هجم عليه بنية حقيقية، التميمة هتنقل رودو للمكان اللي هو عاوزه، ومن هناك رودو يقدر يوصل لجابر وينهي الليلة. ولما رودو سأل ولو التميمة ما لمستش الهجوم، زنكا رد ببرود: يبقى تنشف وتستحمل الضربة يا بطل. في اللحظة دي جابر فاق من غيبوبته وهجم عليهم وكسر العمود اللي كانوا واقفين جنبه، وبدأت المعركة الأخيرة. وزنكا بيحذر رودو إن خربوش واحد من المحالب دي كفيل يشيله تماما، وقرر يهجم على رودو بكل قوته عشان يفجر طاقة التميمة. لحسن الحظ التميمة اشتغلت بالظبط زي ما زنكا خطط، ونطرت رودو زي السهم ناحية جابر، فقدر يديله خبطة زلزلت كيانه. زنكا انبهر بالنتيجة، بس رودو كان شايط من الغضب، لأن بما إن التميمة صدت الهجوم فده معناه إن زنكا هجم عليه بنية عدوانية بجد، بس التاني استهبل وقال إنه كان مجرد اختبار بسيط. رجع زنكا وقف ورا رودو وهو بيستعد يضربه تاني، وفي نفس الوقت جبر قام على حيله وهجم عليهم، فزنكا خبط رودو وقوة التميمة حدفته لقدام، فقدر يوصل لجبر ويديله ضربة قاضية تانية. زنكا كان مذهول من دقة تحكم رودو في التميمة، وازاي بيقدر يحدفوا المسافات بعيقة كده، وفضلوا يكرروا الحركة دي، زنكا يحدفه ورودو ينزل طحن في جابر بكومبو قاتل، لحد ما الراجل فاق لنفسه. أول ما جابر فتح عينه لقى عصاية زنكا بتسلم على دماغه وبتنهي الليلة دي للأبد. نزل زنكا على رجليه وهو بينهج وافتكر إنهم كده انتصروا، ورودو ارتاح شوية، وفجأة التميمة انطفت واتحولت لتراب اتبخر في الهواء كأنها لم تكن. رودو اتفزع وحاول يلم التراب بإيده لأنها ملك جريس، بس ما لقاش في إيده غير السراب. بدأ يدخل في نوبة هلع، وزنكا قعد يسأل نفسه يا ترى التميمة اتدمرت بسبب قوة رودو ولا في سر تاني. بس رودو قعد يلوم نفسه وانهار تماما، وقع في الأرض يتمفض زي السمك اللي طلعت بره المية. وقتها زنكا لمح علامات مخالب في ظهر الفتى، وعرف إن جابر قدر يلمسه من غير ما حد فيهم يحس. وفجأة جابر غرز مخلبه الشمال في جسمه وقام كأنه لسه صاحي من النوم ومنعش، بص حواليه وقال إنه أكيد عمل شغل عالي وهو مغيب، وقرب من رودو. زنكا صرخ فيه وسأله إزاي لسه قدر يتحرك بعد كل الضرب ده، فجابر بدأ يرغي عن قوته. قالوا إن مخلبه الشمال فيه مسكن آلام جبار بيخليه ينسى الوجع ويتحرك عادي، وقرر يدي زنكا جرعة سم تانية بمخلبه اليمين عشان يضمن إنه ما يعطلوش المصلحة. زنكا كان مشلول الحركة تماما، وجابر غرس فيه السم وسابه يتلوى في الأرض، وراح شايل رودو اللي كان لسه بيتنفض عشان ياخدوا لمقرهم. جابر كان فرحان بنجاح مهمته وما هموش زمايله اللي مرميين في المبنى، وأخد رودو ونط من الحفرة اللي في الأرض. بس الصدمة كانت لما لقى نفسه بره المبنى مش جواه. ما كانش فاهم ايه اللي حصل وهو حافظ الخريطة صم، بس فجأة لقى ري واقفة مستنياه، ومعاها انجن اللي استقبله بشمسية في بطنه حدفته في الحيطة بكل قوة. جابر فضل صاحب العافية وتفاجئ بوجود منظفين تانيين شكلهم يرعب مع انجن. طلع ان المساندين اللي هربوا بلغوا المقر والدعم وصل في وقته. المساندة كانت خايفة على جريس والباقي، بس انجن طمنها انهم وحوش مش هيموتوا بسهولة وبعت فريق ينقذهم. وفي الوقت ده جابر بدأ يصرخ بحماس مريض لما شاف قوة المنظفين. فكرة إنه عاجز قدامهم كانت بتكيفه جدا، وإنجن اتصدم لما عرف إن رودو كان بيحارب المجنون السادي ده طول الوقت. ريو شافت إن حال رودو أحسن مما توقعت، بينما المنظفين التانيين صعب عليهم حاله. العملاق اللي معاهم اتغاظ وحلف إنه هيدفعهم تمن اللي عملوه، وإنجن قال لجابر بلهجة تقيلة إحنا هناخدك محقق معاك. انت كنت فاكر انك تقدر تلعب مع المنظفين وترجع لجحرك كأن ما حصلش حاجة؟ جابر زاد حماسه وسألهم بلذة يعني هتحبسوني للأبد وأقعد أخطط إزاي أهرب لوحدي؟ قام جبر على حيله وهو بيعافر وقال إنه عارف يقينا إنه خسران، بس الأوامر اللي عنده بتقول إنه لازم يرجع برودو ومش هيرجع لزعيمه وهو فاشل حتى لو كان التمن حياته. فعل مخالبه وشحن قوته من جديد، وبمجرد ما استعد يهاجم زي الإعصار ظهرت واحدة من زمايله وكتفته من ظهره وهي بتأمره يهدى. جبر عرف إنها لولي وزجرها عشان تسيبه يخلص مهمته، بس هي قالت له ببرود إن الوقت خلص وإن وجود المنظفين دلوقتي خلى المهمة مستحيلة. جبر فضل معاند وعاوز يكمل، فقالت له كلمة واحدة هزت كيانه. الزعيم كان راسم على وشه ابتسامة عريضة قوي.
الكلمة دي وقعت عليه زي الصاعقة. فجأة هدي واستسلم، ولولي أحكمت قبضتها عليه عشان تضمن إنه مش هيتهور، وقرر أخيرا إنه يسمع كلامها ويرجعوا. وفجأة ظهرت بلويعة غامضة في الحيطة وراهم، كأنها بوابة لعالم تاني. جابر ودع الكل بابتسامة خبيثة، وطلب منهم يوصلوا سلامه لرودو، اللي أكيد غرق في غيبوبة بسبب السم. بس رودو خيب ظنه، وبكل ذرة قوة باقية في جسمه قام واقف على رجليه، وصرخ في جابر إنه مش هيسيبه يهرب، وإن الحساب لسه مخلص. بس في اللحظة دي عينه وقعت على جوانتيات رودو والتصميم الغريب اللي عليها، وهتف بانبهار: الزعيم هيفرح قوي لما يعرف إنك معاك حاجة من السلسلة الخاصة التانية. وبعدها اختفى جوه البوابة ورا لولي، وساب وراه نار انتقام لسه ما بردتش.